خسر البيع، خسر البيع، خسر البيع، خسر البيع. غير الله يخرج العاقبة على خير. الحزن يخيم على البيوت المغربية، بل وعلى الأغلبية العارمة، الأغلبية من هذا الشعب المغربي. هذه والله ما تطيع على شي واحد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما كنت وعدتكم غنخصص حلقة لهذا الكلب هذا حاشاكم، هذا المتأسلم والمحسوب على الإخوان والذي ينطق عن الهوى، ولكن مع من؟ دار مع المغاربة والله لقات فيه. ولكن قبل ما تنساوش تشتركوا تابونوا في الصفحة باش يوصلكم كل جديد وفرجة ممتعة. قول يا ستموني قول. رسالة شكر للمجلس العسكري على تأمينه العظيم للانتخابات. يا سلام، خش على الثاني. أننا نكن كل احترام وتقدير لجيشنا المصري، ولا نملك أن احنا كشعب نكره هذا الجيش، وحرصا وحبا واعتزازا بالجيش وبالبلد. هو ده رايك ستموني يا حته المؤلفين يا مكيفه. الجيش بغض النظر عن رأيك فيه فهو جيشنا، وجيشنا أهم من كل ده، ومصر أهم من الجميع. يا عيني. المجلس العسكري بأكمله انحاز للثورة وانحاز للحق، وهذه شهادة للتاريخ وللحق وللمستقبل المنير لهذه الأمة. سلام. مساندة، ساندنا ودفعنا الجيش والشرطة، وهناك عشرات التسجيلات على ان الجيش والشعب ايد واحدة. الجيش والشعب ايد واحدة، دي حقيقة اكدناها وكنا نؤكد عليها تأكيدا على حق هذه البلاد. لا يجادل فيها اثنين، لا يجادل فيها ولا ينفيها الا بالفعل هو رجل اعمى البصيرة. وهكذا هي وزارة الداخلية، وهكذا هو المجلس العسكري. هذا الشيء عشوائي ما شفتو والو. فاش كان كيطبل النظام المصري وكان محسوب على النظام المصري قبل ما يتقلب ويولي اخواني ويبدا يصب فيهم، ما شغلناش، ما علينا، ماشي موضوعنا هذايا. نهار خرج في حزب العداله والتنميه ببلاغ بشان العلاقات المغربيه الاسرائيليه وبشان الاعتراف الامريكي بمغربيه الصحراء. بحال الله كفروا، ما بقاش عقل عليهم. اش دار؟ بدا عليهم بالسبان السبان السبان. وانتم غتشوفوا. يخرب بيتكم، ايه ده؟ ايه ده انتوا فظاع يا جماعه، انتوا فظاع. غلبتوا حزب النور في مصر. هذا البيان بيقول حاجه من اتنين: يا اما انتوا شاركتوا بكل اسف في تضليل الشعب المغربي، ولو كنتوا بتتكلموا كنتوا كدابين لما قلتوا ان مفيش تطبيع شهر 8 اللي فات، وكان عندكم علم وقررتوا تشاركوا في هذا التدليس، والا انتوا ما كنتوش تعرفوا واتصدمتوا الصدمه، يعني اتصدمتوا يا عيني زي الناس ورضختوا. بيان مخزي ويتجاهل لم يذكر كلمه التطبيع اصلا اللي حصلت. طريقه غريبه جدا. بقول لك عمل البيان يخرب بيته. لا انتوا فظاع، انتوا فظاع. ماشي غير اعتراض بعدا ولا نداد. سب العداله والتنميه نيت السبان ديال بصح نيت، واحتراما للمشاهدين حذفته. اجي بعدا تركيا هي من كاين هو؟ هي مقر الاخوان. اذا على الحساب ديالها القرار ديالها كي غيكون مزلزل ومدوي بحال المقدمه ديال البرنامج ديالو. قالت الأناطولة التركية الرسمية بأن وزير الخارجية التركي مولود شاوشوغلو بحث يوم الخميس مع نظيره المغربي ناصر بوريطة اتفاق التطبيع المبرم بين المملكة المغربية وإسرائيل. ونقلت الوكالة عن مصادر دبلوماسية تركية قولها إن تشاوشوغلو أقر في مكالمة التي جرت بعد ساعات من إعلان الرئيس الأمريكي دونالد ترامب عن اتفاق التطبيع الجديد بحق المغرب كأي دولة أخرى في إقامة العلاقات مع أي بلد يريده، مشددا في الوقت نفسه على ضرورة ألا يكون ذلك على حساب القضية الفلسطينية. تركيا ما قالت والو، نفس الكلام ديال المغرب، لها الحق في علاقات دبلوماسية ولكن دون نسيان القضية الفلسطينية. علاش يا الكلب حاشاكم على ذاك الكلب، وليس بمعتز وإنما مبتز، ومبتز خطر. وحيت كيما تخرج من الاستوديو في نفس الشارع غتلقى العمارة اللي فيها السفارة الإسرائيلية حداك قريبة. وليس بعيد منذ أسبوعين فقط عينت تركيا سفير لها في إسرائيل. علاش ما تهمتيوش بالتطبيع وبالخيانة العظمى؟ علاش؟ حيت انت بارك سما
تقولها هب هب مصر، تمشي لتما يصيفطوك لعند السيسي، وما ادراك ما السيسي. ما علينا. السيد من بعد ما سب العداله والتنميه وما جاوبوا حد، زاد فيه ديال بصح نيت. هاد النوبه اش دار؟ لقى فيديو رايج في وسائل التواصل الاجتماعي ودون التحقق من صحته، شديتيه ودرتي عليه حلقه. أنا كمغربية كنقول أنني ما باغاش تطبيع مع إسرائيل، أنا ضد التطبيع مع إسرائيل، والدولة ديالنا المغربية وحكام الدولة المغربية وكاع الوزراء والملك واللي بغا يكون ما رجعوش لينا، ما هضروش معنا، ما خداوش رأي. يا الحمار، حاشاكم يا الناس، يا أكبر مبتز، وحاشا لله واش تكون معتز. هذاك الفيديو كاع اللي مغربي حر عارف هذاك الفيديو مفبرك من طرف النظام الجزائري والعسكر الجزائري. علاش؟ اول حاجه ما كاينش، ما تلقاش شي مغربي كيف ما كان يقول لك الصحراء الغربيه، ما تسمعهاش من المغربي، والله ما تسمعها منه بالله. كما كيتزاد كيقول لك الصحراء. ثاني حاجه هذاك السخان اللي في الفيديو، هذا السخان هذا امن بالله ما بقاش كيتستعمل في المغرب منذ الثمانينات ما بقاش كيستعمل. واصلا المنطقه اللي نسبت اليها نفسها هذيك المدعيه اللي كتقول لك انا من فاس الجو ديالها لا يستدعي استعمال السخان او المكيف بالنسبه لها. هذاك عسخان، المكيف يدار تما فاس، كاين عاد التكييف. راه المغرب هذا راه فيه التقدم يا الحمار، راه فيه التقدم والحضاره. تسحب راسك هذا الجزائر ولا شي زبل ولا مصر، الصعيد ديال مصر منين جاي نتايا ولا. المهم ما علينا. وثالث حاجه الحجم ديال جواز السفر المغربي، هذاك راه دفتر اللي هازه هي، ماشي جواز سفر. راه تبدل دابا، راه 10 سنين هادي باش تبدل جواز السفر، اصبح بيومتري. قداش صغيور، شوف مزيان، صغيور بيومتري. وتاكد من المعلومات ديالك النوبه، عاد حط الفيديوهات ودير عليهم حلقه باش تاخذ الباز، فهمتيني يا الحمار، حاشاكم. المهم علينا، خليونا من هذا الكلب هذا نساو شويه، غنرجعوا ليه في الاخر. الاسوأ من هذا الاسوأ من هذا الموقف الفلسطيني. الموقف الفلسطيني اللي طرا من اسبوعين فقط. السلطة الفلسطينية أعلنت بشكل مفاجئ عودة العلاقات والتنسيق السياسي والأمني مع إسرائيل. تبع ذلك إعلان رسمي بأن إسرائيل ستحول كافة أموال الفلسطينيين العالقة منذ نحو 5 أشهر دون اقتطاع قرش منها. ما فهمتش، الفلسطينيين عندهم الحق يستأنفوا العلاقات مع إسرائيل ويستأنفوا التنسيق الأمني والسياسي والمالي، ويشوفوا مصالحهم ومصالح الشعب ديالهم. لا، المغرب اللي استأنف العلاقات ديالو اللي قطع من 2002 ما عندوش الحق، وأصبح يهدد الوحدة العربية والدينية. بمناسبة الوحدة، اش من وحدة اللي كتهضروا عليها؟ الجبهة الشعبية لتحرير فلسطين وصفت الخطوة بأنها يوم أسود، فيما الجبهة الشعبية لتحرير فلسطين القيادة العامة رأت أن الخطوة بمثابة إعلان حرب على الشعب الفلسطيني. الجبهة الشعبية خرجت بموقف، والجبهة الشعبية أعلنت عن موقف. نفس الفصيل، ما بجوج بحال نفس الفصيل، دار وحده، خرجوا بجوج ديال البيانات، واحد ما كيشبه الاخر، هما بعضياتهم هما متفقينش. قهوه لايت وقهوه ثقيله كونسي. عن اي وحده نتكلم ومن يشكل تهديدا؟ اش غنقول لكم في الاخير؟ اذا لم نتعلم
من هذا المشهد من داخل القيادة الفلسطينية، أو أن الإخوان بشكل عام في أي مكان وليس في المغرب فقط لم يتعلموا من الصداقة الإسرائيلية التركية المتجددة. وما أدراك ما تركيا، مقر الإخوان. أو بالأحرى لم يتعلموا من سيد الخلق وأشرفهم سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام من معاملته لجاره اليهودي، فلن يتعلموا. والسلام عليكم.